حنكتب اليوم. راح نستفادوا احنا ايضا بهذه المعلومات. صباح الخير عليكم. صباح الخير عليكم مشاهدينا، نرحب بكم في الفقره الصحيه. صباح الخير دكتورتنا اللي ضيت تشرفنا بحضورها في ركن اليوم هي الدكتوره قنيفي وداد، مختصه في الطب العام. مرحبا بك. إذا مشاهدينا موضوعنا اليوم هو التخسيس، هي الحمية الغذائية الصحية حتى ما يكونش فيه ضرر ونكونوا نخفضوا من نسبة وزن الإنسان. بما أنه في السنوات الأخيرة كانت إحصائيات السمنة كبيرة جدا في الجزائر وفي العالم، هذا أصبح هاجس الكثير من الناس يكون ممكن يلجؤوا لحميات غذائية غير صحية وتكون عندها عواقب وخيمة. ولهذا السبب احنا خصصنا هذا الركن حتى نعطيكم معلومات تستفادوا بها في يومياتكم ويكون فيه غذاء صحي ومتوازن. محاورنا لهذا اليوم سوف نتحدث عن الحمية الغذائية. ما هي الحمية الغذائية الصحية؟ ما هي المكونات التي يجب أن تكون في هذه الحمية الغذائية؟ المضاعفات التي تترتب إذا كانت حمية غير ملائمة وغيرها، حتى ما نطولش عليكم، غيرها من المحاور حتى جاوبنا عليها الدكتورة قنيفي وداد. بداية عندما نقول إنسان عنده يقوم بحمية غذائية أكيد أنه عنده وزن زائد. متى نقول أنه هذا الإنسان عنده وزن زائد؟ لأنه في عملية حسابية ممكن يقوموا بها بعض الأشخاص حتى يعرفوا الإجابة. نعم، وهو هذا سي لانديس دو بيرل كيفاش اون كالكول لو بوا ايديال تاع الانسان. لازم لو بوا ايديال يكون ان فونكسيون دو لا تاي، مقارن لا تاي و لو بوا تكون اون هارمونيزاسيون ما بين لا تاي فوالا لا تاي لو بوا. نعم، هذه العملية الحسابية اللي تقولنا إذا كان في وزن زائد أو لا. لهذا حياة قبل ما تكملي في التفصيل والنقاش في هذا الموضوع راح نروحوا على فاصل وبعدين راجعين. نعود إلى تتمة ركن الصحة مع حياة مقطوف ضيفتها. تفضلي. نعم ياسين، شكرا. نذكروا مشاهدينا أنه موضوعنا اليوم هو الحمية الغذائية الصحية لتخفيض الوزن، وحتى نأكد أكثر دكتورة أنه الحمية الغذائية مختلفة، هي عبارة عن المأكولات اللي يتناولها الإنسان يوميا، منها اللي تكون سببها في رفع الوزن، ممكن لتخفيض الوزن، وممكن تكون مرتبطة ببعض الأمراض يتفاداها الإنسان. ولكن في أغلب الأحيان عندما يقوم الإنسان بحمية غذائية ما يروحش لطبيب مختص أو مختص في التغذية، راح يكون فيه سلبيات وراح يكون فيه مشاكل تأثر على صحته. ما هي؟ نعم، كاين ليكسي دو بوا ونقص في الميزان. دونك لازم توجور الانسان يسو رابروش من الوزن تاعو ايديال. دونك من لانفانس لادوليسانس لازم يكون لابور كالوريك باسكو لو كور هيومان إلي ان كرواسانس. صح، في نمو يحتاج سعرات حراريه كبيره. دونك بوكو دابور كالوريك. مي بعدين كيما نقولوا من لاج دو 30 ans ستادير على لاج ادولت لابور كالوريك لازم يكون hypocalorique, hypoglycidique. Et toujours لازم on favorise les sucres. Donc le sucariat non, pas les sucres industriels. Parce que les sucres industriels هادو مضرين للصحة كما البروبليم aussi تاع الكوليسترول والتريغليسيريد. لازم toujours في الأكل on favorise donc genre les lipides d'origine végétale ماشي d'origine animale هي اللي مضرة للصحة. نعم، في بعض الأشخاص ممكن يحتاروا في عدد الوجبات الغذائية اللي تكون في اليوم، يعني بعض ياخذوا 3 وجبات تكون رئيسيه وتكون كثيره، وبعض الاخر ياخذوا اكثر من ذلك تكون وجبات صغيره في اليوم. واش تشوفي يا دكتوره، هل ناخذ وجبات 3 في اليوم تكون مفيده اكثر؟ نعم، ولا العكس صحيح؟ لا احسن كي نديو ان بون بريكفاست لو بتي ديجوني الصباح، ان بون بريكفاست ومن بعد لو ريبا دو ميدي et une petite collation vers par exemple 16h 17h ومن بعد العشاء لازم يكون خفيف. مي هي احسن كي الماكله تكون الصباح سورتو في الصباح. نعم، وجبه الفطور مهمه جدا. وحنا نشوفوا للاسف انه بعض الاشخاص يقوموا عندما يقوم بعمليه الريجيم والحميه الغذائيه لتخفيض الوزن يلغي احد الوجبات، وحنا نقولوا انه وجبه الفطور مهمه جدا وتساعدهم على تخفيض الوزن. كيفاش يكون هذا؟ لازم فوالا مانا يعني لا الجزائر الحمد لله يعني حوايج بزاف تحسنوا في بلادنا. ودرك لي ميدسان نوتريسيونيست مختصين في التغذيه. لازم الناس تروح الكونسلت دونك دي ميدسان جينيراليست
وكاين اللي متخصصين في ميديسين انترن وكاين لي ميدسان ديابيتولوج اندوكرينولوج للناس اللي عندهم دي مرض السكر اي دي مالادي دوريجين اندوكرينيان donc ils se rapprochent من هاد les médecins afin qu'ils leur dressent donc un régime. طيب يعني وجبة الفطور مهمة جدا لتحمدنا السعرات الحرارية اللي نقوموا مجهودات اليومية، وأيضا حتنقص لك نسبة الجوع، ما تكونش فيه شراهة في الوجبات الأخرى حتى الإنسان ما يتناولش نسبة كبيرة من المأكولات. نركزوا في نقطة أخرى قبل ما نفصلوا أكثر في الحمية في الرياضة. لازم يعرفوا مشاهدينا أنه الرياضة مهمة جدا حتى تخفض الوزن بالتوازن مع الحمية الغذائية، ولكن بعض الأشخاص عندما يقوموا بعملية الحمية الغذائية لتخفيض الوزن ويمارسوا الرياضة ينقصوا في المأكولات ممكن في اليوم، يقول لك حتى ننقص في الوزن اكثر، وهذا شيء خطير جدا لانه لابد ان يمارس الرياضه في حرق للسعرات، يعني لازم له اكل اكثر. شرحي لنا اكثر دكتوره. Absolument parce que déjà في le sport donc كاين donc il faut s'alimenter correctement ماشي genre نقصوا في الاكل ونزيد نديروا genre une activité physique. Donc ça c'est pas, il faudrait que ce soit genre fait d'une manière équilibrée. لانه في بعض الاحيان في الحميه الغذائيه بعض الاشخاص ما يعرفوش انه لازم يكون لابد انه يكون الغذاء صحي متوازن كامل، وجبه تكون كامله لازم تكون يعني équilibrée parce que لازم l'équilibre entre l'apport énergique وهو les lipides les protéines et les glucides et l'apport hydrique تاع الماء ou les électrolytes. لازم هذا كل يكون harmonisé متوازن voilà وكامل. mais انايا genre نقول les gens اللي يحبوا تكون عندهم une bonne santé, il faut éliminer les sucres d'origine industrielle. ايضا نقولوا يقلل نسبه الدهون ايضا اللي تكون مضره. absolument. و il favorise toujours les sucres كما نقولوا d'origine تكون في الفواكه مثلا، في الفواكه et les légumes كما le fructose le lactose وكاين المالتوز. par exemple كما le maïs لازم الناس تولي تاكل les céréales. نعم لأنها مفيدة خاصة في وجبة الفطور، ممكن الصباح تكون مفيدة إذا تناولناها. notamment les enfants. نعم. عندك تدخل نظن؟ لا في الحقيقة نشوفوا أنه دائما الجانب الطبيعي هو اللي يشجعوه على الإنسان، السكر والنشويات. نعم صحيح انه المنتجات الطبيعيه. احنا نرجع ونقولوا ايضا ناكدوا على الاكلات الخضر والفواكه لانها عناصر فيها عناصر غذائيه مفيده، يعني من المستحيل انه احد ضرنا. قد ما تناولنا فواكه وخضروات راح يكون مفيده لجسم الانسان. وهنا حتركزي لنا دكتوره على العناصر الرئيسيه اللي قلتي لنا عليها، راح نلقاوها في الخضر في الفواكه في اللحوم في منتجات الحليب الى غير ذلك. يعني لابد انه تكون الماء ستادير ما لازم نشربوا قليل، ما لازم نشربوا بزاف. دونك لابور هيدريك سي انتر 1 لتر اطرا واطرا ونص في النهار، وسورتو دوران الحراره الارتفاع كما درك في لا بيريود تاع ليتي الصيف. دونك نبه باللي لي بيرسون اجي البيرسون اجي العجازه لازم يشربوا بزاف الماء pour ne pas qu'ils se déshydratent parce que la déshydratation. وحنا تحدثنا على فوائد الماء في العدد الماضي. نعم كنا تحدثنا بكثرة عليه وانه مفيد، وايضا مفيد في هذه النقطة في هذا الرجيم مفيد جدا الماء، باسكو الماء هو ينظف الاورغانيزم من سموم الجسم. وايضا نقولوا دكتورة اذا نفتحوا قوسين انه الحمية الغذائية اللي تكون ممكن تخفض الوزن لمدة قصيرة راح تكون مضره للانسان. لابد انه يكون تخفيض الوزن تدريجيا حتى ما تاثرش صحه الانسان. باسكو دي فوا هذوك لي ريجيم ستريكت دراكونيان كي نحبوا باغ اكزومبل الناس مساكن يصرى لهم ان كومبلكس
parce que il est préférable يكونوا شويه عندهم زياده في الميزان كي يديروا ان ريجيم سيفير ويمرضوا باسكو تكون اون باثولوجي بعيد الشر sous-jacente une pathologie ce qu'on appelle elle est latente elle est pas patente انا نقولوا مخبيه يعني ساكنه latente ومن بعد هما كيديروا لو ريجيم دراكونيان بلا لافي تاع لو ميدسان ولا الميدسان نوتريسيونيست ولا لو ميدسان انترنيست ولا لو ميدسان ديابيتولوج اندوكرينولوج ومن بعد انسويت مساكن لا باثولوجي سوجاسونت هذيك اللي تكون راقده تظهر وتقدر تخطر لهم بوكو دو العديد من الامراض منها مثلا يكونوا مثلا فقر الدم وغيرها من الامراض اللي تحدثنا عليها ايضا مضاعفات ممكن تحدث لا في الانيمي دونك باغ اكزومبل الانيمي ما لازمش الانسان هو ربما تكون عنده اون انيمي ولا باغ اكزومبل اون ديمينيراليزاسيون اوسوز وهو يتسرع يدير لو ريجيم دراكونيا من بعد العظم تاعو يقدر يرشع l'anémie تقدر تكون une anémie aiguë l'anémie elle va passer une anémie chronique وفوالا كل مزمنة ثاني حياة دكتورة ظاهرة انه انتشرت مؤخرا عند الصيدليات تباع بعض الادويه اللي ما يقدرش مثلا يصبر انه يخفض وزنه في وقت معين يقوم بشراء دواء يقول لك انه يخفض الوزن بسرعه يعني صح ويقولوا انه مصنوع من مواد طبيعيه وشو مدى صحه هذه الادويه انا ما ننصحش باسكو اون كوني با يفودغي افوار المكونات فارماسيوتيك Donc, nous, on les appelle en langage populaire des coupes-fins. Des coupes-fins, mais il faudrait toujours que, par exemple, الناس اللي عندهم يحبوا يديروا الريجيم يتوجهوا vers les médecins. ايضا على هذه الادويه اللي تكون غير مثبته علميا انه تكون عندها فعاليه في بعض الاشخاص واصبحت موضه الان ممكن ياسين يروحوا يدخلوا في مواقع الانترنت ويحوسوا على ممكن وصفات وممكن يعني ريجيم خاص وحتى في منتديات وضعت لهذا الامر نعم ولكن غير مثبته وعندها خطوره كبيره ما ننصحش باسكو هادو في سي à titre commercial c'est-à-dire les gens ils peuvent vendre voilà n'importe quoi mais ننصح باش الناس يروحوا vers les professionnels de la santé خبير التغذيه اللي ممكن يساعدك اكثر فوالا كيما قلتوا نوليو toujours la nature c'est-à-dire la nature favoriser l'alimentation saine تكون équilibrée à base de légumes de fruits ou de céréales. طيب دكتور اعطينا مثال ممكن على وجبه غذائيه اللي تكون صحيه في اليوم في 3 وجبات اللي ممكن ياخذها الانسان نقولوا مثلا مثاليه مع انه نعرفوا انه مش كل شخص ياخذ نفس الريجيم يكون مفيد ليه وايضا مش نفس الوجبات اللي تكون مفيده لكل الاشخاص اكيد السن يلعب دور يعني الحاله الصحيه تلعب دور ولكن فقط حتى يستفادوا ممكن بعض المشاهدين واش تنصحيهم مع فطور الصباح واش ياخذوا يكون معهم يسمعوا فينا الان ويشاهدوا فينا ممكن راهم على مائده دونك في الصباح beaucoup de laitage donc lactose ou les céréales et un fruit et un ou là 2 verres d'eau. 2 verres d'eau tiède. ماشي يعني ما يكونش بارد باسكو بارد يأثر على الهضم فوالا نعم باسكو لو كور هيومان درجه الداخليه تاع الكور هيومان سي 37 درجه سلسيوس اي توجور دونك الماء لازم يكون il se rapproche des 37 degrés Celsius درجه المحيط ابسولومون والوجبه الثانيه واش تنصحيهم مثلا ياخذوا فيها donc favoriser donc les fruits par exemple حبة تفاح une banane ولا par exemple voilà à base مع وجبة رئيسية يكون محتوى من الخضروات voilà طيب دكتورة أنا ممكن نقول ممكن بعض المشاهدات يكونوا ما يعرفوش إنه الوجبات الصحية لابد إنه ما نقصوش في الكمية هذا فكر خاطئ ممكن أنا نفتح قوسين قبل ما نختمه إنه لابد إنه تغير يعني المكونات الوجبة اللي تكون تتناولها تغيرها ولكن ليس تنقصش في الكمية واش تقول لنا هل الكمية أيضا كما قلت مع دونك توجور ما نقصوش في الكمية سورتو عند من لاج لانفانس حتى لاج ادولت لاج ادولت يكون محتاج كميه ملائمه مي ابري ان سيغتان اج دونك ان سيغتان اج الناس كي تكبر باغ اكزومبل عندك المراه تدخل في سن
لا مينوبوز، الراجل لاندروبوز. هنا ننصح باللي لازم يفو ريدوير سي دي ريجيم ايبوكالوريك ايبوغليسيديك، نقصوا وليو باغ اكزومبل ناكلوا اون اسيت كومبليت، لازم نديروا سي دي دومي باغ. نعم، لانه ايضا مع ارتفاع يعني زياده السن راح تظهر بعض الامراض اللي تكون مرتبطه بالشيخوخه، احنا نسيو نتفاداوها اكثر. نشكرك، احنا وصلنا لنهايه فقرتنا الصحيه لنهار اليوم. للاسف معلومات كثيره ولكن احنا مقيدين بالوقت. نشكرك على حضورك معنا ومعلوماتك القيمه. نشكرك يعيشك، ونتمنى بوكو بوكو دو سانتي لكامل لو بوبل الجيريان، تو لو بوبل الجيريان. ان شاء الله ان شاء الله، وان شاء الله اليوم يتبعوا فينا يكونوا استفادوا من معلوماتك ويكونوا يطبقوها اكثر. شكرا لك ياسين. شكرا حياة. نتلاقوا في العدد المقبل ان شاء الله. الاخير ربما نعاودوا نذكروا المشاهدين النقاط، اهم النقاط اللي قالت اليوم، اللي قالتها الدكتوره اليوم. نعاودوا نذكروهم يلتحقوا اليوم. اهم النقاط اللي قالت لها وجبه خفيفه، تعاودي تذكرينا. نعم، نقول للمشاهدين انه الوجبه الغذائيه الصحيه لتخفيض الوزن لابد انه تكون غذاء كامل متوازن. في عندنا سكريات، لكن السكريات اللي سيكرولون اللي قالت لنا عليها الدكتوره اللي تكون متواجده ايضا في الفواكه، ما تكونش مصنعه. لازم تكون ايضا في الوجبه الغذائيه الخضر والفواكه والبروتينات، ونقصوا قد ما نقدروا نقصوا من نسبة الدهون اللي تكون مضرة بالصحة. مشتقات الحليب أيضا اللي تعطينا الكوليسترول يكون مفيد لجسم الإنسان. أيضا شرب الماء بكثرة خاصة مع ارتفاع درجة الحرارة. ممارسة الرياضة اللي تكون مفيدة أيضا. وأيضا اللي حتماشى مع السعرات الحرارية اللي نكونوا ناخذوها، لابد أنه تتماشى مع اللي ناكلوها حتى ما تكونش فيه حرق دهون بنسبة كبيرة، يصاب الإنسان ببعض الأمراض كفقر الدم وغيرها التي لا يحمد عقبها. نشكرك دكتورة، معلومات قيمة. إن شاء الله يكونوا مشاهدينا كتبوها. أنا كتبت، أنا كنت تتكلموا، أنا كتبت ايضا نستفادوا عن الفواكه وعدد الخضار في اليوم. مشاهدينا شكرنا.